المشكلة ديال الشناق اخويا اللي واقع ياك. عيقوا عيقوا بزاف. يعيقوا بزاف. هما قالوا غادي يحاربوا هاد الشناقه هادي، قالوا غادي يحاربوا، وكانت واحد اللجنه. الشناق كيدير البالا بجيبو، ما كيصيد، ما كيضرب تماره. ما كيكونش تحريفي واقيلا في الضوء. ما كيصيد، ما كيضرب تماره، ما كيدير شنو كيدير؟ كيدير البالا بجيبو صافي كيدخل وبوط وبلوزه. هما ديك النهار كيهضروا، قال لك السردين السقف ديالو، قال لك اللي كيدخلوه كيبيعوه ب2 دراهم حتى 2 دراهم وصل 3 دراهم، كيوصل حتى 3 دراهم، و3 دراهم راه غادي يوصلك انت 160 مواطن، 180 يوصلك 1000 فرانك، ماشي مشكل. القضية اللي قلتي ديال الشناقه، كيدخلوا يسدوا الكراج ويعاودوا يحلوا. ماشي الكراج، فريغو كيسد الباب. يعني كيكون تاجر عنده فريكو. كيمشي كيتفاهم معاه، كيقول له غنعطيك القد والقد، كيقول له غنعطيك القد والقد، صافي. الاخر كيشد البالا كيديرها بجيبو، كيقول له صافي اخر سد هذاك الفريكو، صافي كيتسد. شحال كيتسد؟ دقيقه. ها هو بشحال خداه؟ ب 20000 فرانك، كيتسد كيتحل 40000 فرانك. 20 فرانك، 40 فرانك. يتسد. سده وحله. سد الباب وتحل 40000 فرانك، ماشي حشومه؟ فين هما هاد المسؤولين، الناس اللي كانوا؟ خويا خاص المراقبه. راه ما يمكنش دابا هاد البلاد غادا بلا مراقبه، دابا هاد البلاد غادا بلا مراقبه. ها راه ما يمكنش، راه ضروري راه هذاك ال chantier اللي بغيتي تبنيه، راه ما كانش اللي غادي يراقب داك ال chantier اللي غادي يبنيه، غادي يخرج. السردين شحال صابح اليوم؟ السردين راه 9000 ريال اليوم، 9000 ريال. 500 درهم. 9500 درهم، ودابا شحال فيه؟ فيه 20 كيلو، 20 كيلو، 20 كيلو. ريال بشحال غياخذ؟ و20 كيلو، انت دابا يجيبوا 50 ب 50000 فرانك ياك، جيبوا ب 50000 فرانك فيه 20 كيلو، الصندوق العامر كيكون فيه 22 كيلو، 20 كيلو نديرو حنا 20 كيلو، 20 كيلو شحال غتبيعها؟ ها غتبيعها ب 500 ويلا يلا. شوفوا واش غتخرجوك ولا لا. وشي 3 كيلو ولا 4 كيلو كتعني. هاد الشيء اللي كيديروا دابا في هاد السوق، ماشي السوق ديال الحوت كنهضروا حنايا. السوق جمله. جميع الاسواق الجمله، لا جميع. المغرب كامل. راك شتي داك السوق شنو وقع فيه، راك شتي شنو وقع فيه السوق ديال ال marché cru، راه مصيبة كحلة. ودابا المشكل وهو شي رخيص. هادشي كاين حتى في الخضرة واقع. اش كنقول لك، دابا الاسواق الكبرى هما اللي دابا داك سميتو، هما كاينين الناس لوبيات هما اللي متحكمين في هذا الشيء، هما اللي متحكمين في الاسعار. والشناقه ملي كيديروا بحال هكا، الربح ديالهم شنو هو؟ الشناق ربح.